مرحبا يا أطفال، وش راكم؟ إذا مرحبا بكم في حصتكم مع عمو يزيد. عمو يزيد وفرحان بزاف اللي استضافكم اليوم، وانتم تاني اللي راكم تشوفوا فينا إلا حبيتوا تجوا تحضروا معنا ما عليكم إلا توجهوا الانترنت بالطريقة التالية. إذا حبيت تشارك وتحضر معنا سهل، ما عليك إلا تروح الانترنت تكتب عمويزيد.com، تضغط على زرار شارك في حصتنا، تملأ الاستمارة، ما تنساش رقمك الهاتفي وبريدك الإلكتروني. مرحبا بك. يا أطفال، لما تشاركوا للحضور لازم شوية تاع الصبر لأن التسجيلات كثيرة وعمو يزيد حاب يجيبكم كامل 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 اللي عنده. يا أخي إذا مرحبا بكم. في كل مرة نستهلوا الحصة تاعنا بأيام عالمية ودولية اللي تفيدنا. في هذه الفترة هذه كاين يوم عالمي مهم، هو اليوم العالمي لحقوق الإنسان، وكذلك اليوم العالمي لحقوق الحيوانات والاعتناء بها. تحبوا الحيوانات؟ نعم. شكون يقدر يقول لي حق من حقوق الإنسان؟ وش هي حقوق الإنسان؟ شكون يقدر يقول لي؟ حقه في؟ في؟ واسمك بنتي؟ تاع الأمان. وين تسكني؟ هنايا في براقي. في براقي، الله يبارك. شحال في عمرك؟ 10 سنوات. 10 سنوات. حقه في؟ التعلم. حقه في التعلم، حقه في التعلم، التعلم للجميع. واسمك بنتي؟ عائشة. عائشة، شحال في عمرك؟ 9 سنوات. وين تسكني؟ تيسمسيلت. في تيسمسيلت، الله يبارك. واش هو حق من حقوق الإنسان؟ الصحة. حقه في العلاج والصحة. برافو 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 برافو. واسمك بنتي؟ كاميا. واسمك؟ كاميا. كاميا، شحال في عمرك؟ 7 سنوات. 7 سنوات. وين تسكني؟ في العاشور. في العاشور. واش هو حق من حقوق الإنسان؟ حق التعلم. حق التعلم، برافو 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 برافو. وانت يا الشاطرة، واسمك؟ مروة. مروة، وين تسكني مروة؟ في عين بنيان. عين بنيان، شحال في عمرك؟ 12 سنة. 12 سنة، الله يبارك. واش هو حق من حقوق الإنسان؟ حقه في العلاج. حقه في العلاج. واسمك بنتي؟ رانيا. رانيا، شحال في عمرك؟ 8. 8 أيام؟ 8 سنين. 8 سنين، عم بالي 8 شهور. حقه في؟ حق الإنسان أن يقرأ. أن يتعلم ويقرأ. واسمك وليدي؟ محمد. وين تسكن محمد؟ في عين بنيان. عين بنيان. واش هو حق من حقوق الإنسان؟ الحرية. الحرية، برافو برافو برافو. عرفتوا كامل هذه الحقوق؟ شاطرين شاطرين. عبالكم الإنسان حقه في أن يكون له اسم، حقه في الوطن أن يكون له وطن، تكون عنده جنسية ويكون عنده وطن، ما يكونش مشرد. يا أخي على بالكم يا أطفال. لذا احنا اليوم نتوقفوا باش نديروا حوصلة ونتكلموا عن حقوق الإنسان، لأن حقوق الإنسان هي اللي تخليك تعيش مرتاح. يا أخي حقه في الحرية، في العلاج، في الاسم، في الوطن، كما قلنا مقبلة. يا أخي جميل. تحبوا الألغاز؟ نعم. لغز اليوم يقول: ما هو الشيء الذي فيه 7 فتحات؟ شاطرين شاطرين شاطرين. اصبروا لأنه أصدقائنا اللي راهم يشوفوا فينا كذلك يقدروا يشاركوا في الإجابة عن اللغز بالطريقة التالية. والشاطر يعطينا الحل. أنت كذلك جاوب واربح عن طريق الانترنت مع آجل. اكتب عمويزيد.com، اضغط على الزرار جاوب على اللغز، املأ الاستمارة، ما تنساش رقمك الهاتفي، بريدك الإلكتروني والجواب على اللغز. رايح تربح هدية قيمة مهداة من طرف شركة آجل، 15 سنة في خدمتكم. اسم الطفل الفائز في الحصة الماضية يظهر أسفل الشاشة. مبروك عليك الهدية. إذا ما هو الشيء الذي فيه 7 فتحات؟ معليش فكروا لغاية نهاية الحصة انتم واصدقائنا اللي راهم يشوفوا فينا، وحنا في هذا الوقت هذا نروحوا مع شخصية اليوم. رايحين نكتشفوا شخصية مهمة في الكفاح المسلح الجزائري اليوم، شخصية حمو بوتليليس بن حبيب مع خديجة. تفضلي خديجة. تصفيقه تصفيقه على خديجة. تصفيقه تصفيقه على خديجة. يلا بنتي تفضلي تفضلي تفضلي. السلام عليكم أصدقائي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنتم حتما تنتظرون شخصية اليوم. نعم. إنه الشهيد بوتليليس بن الحبيب حمو، كان قائد المنظمة الخاصة في شمال غرب الجزائر. ولد في وهران 5 سبتمبر سنة 1920. تعلم مبادئ العربية وحفظ ما تيسر من القرآن الكريم. درس المرحلة الابتدائية بالمدرسة الفرنسية الأهلية، لكنه توقف عند عتبة المرحلة الإكمالية. انخرط في فوج النجاح للكشافة الإسلامية بسيدي بلال سنة 1937، وكان مولعا بالنشاطات الرياضية من عدو وكرة وسباحة. التحق بحزب الشعب الجزائري سنة 1939 قبل حظره في 26 سبتمبر من نفس السنة، وتدرج في النضال إلى أن أصبح مسؤول المنظمة الخاصة نائبا لأحمد بن بلة شمال وهران. وفي إطار البحث عن تمويل النشاطات المنظمة الخاصة المتزايدة، كان تحميل بوتليليس ورفاقه مسؤولية تدبير الهجوم على بريد وهران المركزي تحت إشراف حسين أيت أحمد قائد المنظمة الخاصة. كما اعتقل سنة 1950 في قضية المنظمة الخاصة، وحكم عليه ب6 سنوات وسجنا مشفوعة ب10 سنوات نفيا، ومثلها حرمانا من الحقوق السياسية. قضى 7 سنوات ونصفا بين سجون وهران والجزائر قبل أن يستقر بسجن الأصنام العقابي بشلف في أكتوبر سنة 1957. سارعت المخابرات العسكرية باختطافه واغتياله قبل يوم من الإفراج عنه، مثل ما فعلت بالعديد من أمثاله الذين تعتبرهم ميؤوسا منهم، أي مناضلين أشداء صامدين في مقاومتهم للنظام الفرنسي. رحم الله الشهيد وأسكنه فسيح جنانه. شكرا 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 خديجة، شكرا شكرا. يا أطفال، واش رأيكم بما أننا في هذه الفترة اليوم العالمي كذلك لحقوق الحيوانات، تحبوا الرفق بالحيوانات؟ نعم. إذن يجب الرفق بالحيوانات، وعندي لكم مفاجأة بعد ذلك شوية. رايحين دركا نروحوا نغنوا مع بعض أغنية النحلة. تحبوا العسل؟ نعم. يلا نغنوا مع بعض حطت نحلة فوق الزهرة. حطت نحلة فوق الزهرة، شربت من مبسمها قطرة. حطت نحلة فوق الزهرة، شربت من مبسمها قطرة. شكرتها ومضت في فرح تبحث عن صاحبة أخرى. شكرتها ومضت في فرح تبحث عن صاحبة أخرى. حطت نحلة فوق الزهرة، شربت من مبسمها قطرة. زارت كل حقول الزهر، شربت من ألوان العطر. زارت كل حقول الزهر، شربت من ألوان العطر. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. حطت نحلة فوق الزهرة، شربت من مبسمها قطرة. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. أهديهم في كل صباح عسلا حلوا كالأفراح. أهديهم في كل صباح عسلا حلوا كالأفراح. حطت نحلة فوق الزهرة، شربت من مبسمها قطرة. نحلة فوق الزهرة شربت من مبسمها قطرة. حطت نحلة فوق الزهرة شربت من مبسمها قطرة. شكرتها ومضت في فرح تبحث عن صاحبة أخرى. شكرتها ومضت في فرح تبحث عن صاحبة أخرى. حطت نحلة فوق الزهرة شربت من مبسمها قطرة. زارت كل حقول الزهر، شربت من ألوان العطر. زارت كل حقول الزهر، شربت من ألوان العطر. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. حطت نحلة فوق الزهرة شربت من مبسمها قطرة. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. قالت في فرح ودلال أهوى أحباب الأطفال. أهديهم في كل صباح عسلا حلوا كالأفراح. أهديهم في كل صباح عسلا حلوا كالأفراح. حطت نحلة فوق الزهرة شربت من مبسمها قطرة. برافو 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 برافو. عجبتكم الأغنية يا أطفال؟ نعم. إذن العسل من رحيق الأزهار، يا أخي لازم نعتني بالأزهار. نعم. والرفق بالحيوانات. تحبوا ألعاب الخفة؟ نعم. إذن نروحوا مع عمو نسيم اللي جانا من مدينة شرشال. تفضل تفضل عمو نسيم، مرحبا بك. تفضل عمو نسيم، تفضل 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 عمو نسيم. شكرا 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 عمو نسيم، شكرا شكرا. عجبكم عمو نسيم يا اطفال؟ برافو برافو. اليوم بما أننا في اليوم العالمي لحماية الحيوانات، حبيت نحكي لكم حكاية. هذه الحكاية تاع الصيادين وحيوانات الغابة. تحبوا الحكايات؟ يلا معايا. كما وعدتكم يا أطفال، راح نحكي لكم حكاية الصيادين وحيوانات الغابة. واحد النهار مجموعة من الصيادين سمعوا بلي كاين جزيرة فيها الحيوانات بزاف. راحوا تفاهموا، راحوا في مجموعة باش يصطادوا هذوك الحيوانات. راحوا لهذيك الجزيرة، يعني الإنسان راحوا يصيدوا بلا ما هم جوعانين باش ياكلوا، ما هم محتاجين، راحوا هكذا يصيدوا باش يصيدوا يعني للفرجة وللتسلية. دخلوا لهذيك الجزيرة وبداوا يصطادوا في الحيوانات بالبنادق تاعهم، يصطادوا في الأرانب، في الغزلان، في الفيلة، ما تلقوا حتى حيوان. ومن بعد واحد النهار بقى فيل واحد، قتلوا كاع الفيلة. راح الثعلب راح يجري عند ملك الغابة، عند الأسد، قالوا يا كاين مجموعة من الصيادين راهم اصطادوا كاع الحيوانات وباقي فيل واحد، اصطادوا كاع الفيلة بقى غير فيل واحد، كيفاش نديروا باش نسلكوه وكامل رايحين ننقرض حنايا وكذا. قالوا لازم نصيبوا طريقة. تلاقاو هكذا كامل وبقاو يفكروا في أي طريقة كيفاش يديروا لهذوك الصيادين هذوك باش يمنعوهم من قتل الحيوانات كلهم. صابوا فكرة، داروا لهم كل واحد داروا له فخ. إذا ملك الغابة قال لهم voilà وين نديروا الفخ هذا، وين نديروا الفخ هذا، وين نديروا الفخ هذا كامل. ومن بعد كي داروا في كل بلاصة داروا فيها فخ، كي جاو الصيادين هذوك باش يصطادوهم طاحوا، كل واحد طاح في الفخ اللي داروه له. حكموهم هكذا. ومن بعد الحيوانات قالوا لملك الغابة لازم نقتلوهم. ملك الغابة قال لهم لا، ما لازمش تعاملوا بالمثل، هما حبوا يقتلونا احنا ما نقتلوهمش، ولكن رايحين نكسروا لهم كاع البنادق تاعهم باش نقطعوا لهم الرزق تاعهم باش ما يعودوش يقتلوا هاد الحيوانات هادو. عمو يزيد، عمو يزيد، الحكمة التي نستخلصها من هذه الحكاية هي يجب الرفق بالحيوان. برافو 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 بوبي، برافو برافو برافو. يا أطفال يجب الرفق بالحيوانات، يا أخي يا أطفال. يلا معايا. عجبتكم الحكاية يا أطفال؟ إذن يجب الرفق بالحيوان، برافو. أنا لحقنا لواحد الفقرة أنا نحبها بزاف، هي فقرة البريد. بوبي شوفي لا عندنا بريد من عند أصدقائنا الأطفال. أنا نحب لما الأطفال يبعثونا رسائل هكذا ونقراهم، الأصدقاء اللي راهم هنا ولا ما يشاهدوا فينا. كاين بريد، برافو، أعطيه لنا. شكرا شكرا بوبي، شكرا شكرا شكرا. إذا يا أصدقائي أنتم تاني إذا حبيتوا تراسلونا ما عليكم إلا توجهوا الموقع الإنترنت عمويزيد.com وتضغطوا على الزرار آراء وملاحظات. هذا السيد والي أحمد 35 سنة، صديق الحصة من قصر الشلالة تيرت، يقول لك السلام عليكم أخي، أود أن أشكركم على المجهودات التي تبذلونها من أجل أطفالنا. شكرا شكرا ولي أحمد من قصر الشلالة تيرت، 35 سنة، صديق البرنامج. الرسالة الموالية تقول: سرسوب أميمة من الأخضرية من البويرة، تقول لك أنا أحب برنامج عمو يزيد ولهذا أريد المشاركة. إذا يا أميمة من الأخضرية سرسوب، مرحبا بك، ما عليك إلا توجهي الموقع الإنترنت وتسجلي للحضور وراح نكلموك حتما. الرسالة الموالية: بوزكري فيروز 12 سنة من مدينة تنس من شلف، وناس شلف نحيوهم كامل كامل كاع الولاية. قالت لك أعجبتني الحصة وأحببت المشاركة فيها لأنها رائعة. يا فيروز مرحبا بك، مرحبا بك، تشرفينا تشرفينا إن شاء الله. الرسالة الموالية: مومد عبد الرحيم 9 سنوات من الجزائر العاصمة، قال لك I love you عمو يزيد، أحبك عمو يزيد. أنا تاني أحبك يا محمد، مرحبا بك والله يخليك. الرسالة الموالية: بوطيبة أمينة سيرين 15 سنة من شراقة الجزائر العاصمة، قالت لك أنا أحب عمو يزيد وأحب كل الأطفال. إذا احنا تاني نحبوك ومرحبا بكم. هذه الرسائل عمو يزيد يعتز بها ويحتفظ بها، وماذا بيا كاع الأطفال يبعثوا لي رسائل باش نقراهم. لحقنا لواحد الركن اللي نحبو ثاني، هو ركن النكت. شكون اللي عنده نكتة جميلة يجي يحكيها لي؟ تعالي بنتي، تعالي اروحي بنتي. واسمك؟ بسمة. بسمة، شحال في عمرك بسمة؟ 10 سنين. 10 سنين، وين تسكني؟ في بلدية قرصة ولاية بومرداس. في بومرداس، الله يبارك. احكي لنا النكتة تاعك بنتي. كان واحد النهار واحد ال psychologue كان يداوي في المرضى، راح به يشوف المرضى تاعو إلاهم ملاح، راح كان يخمم، لقى واحد الفكرة، راح قال لهم باه نشوفكم إلاكم ملاح ديروا روحتيكم في العرس وديروا واش تحبوا، ومن بعد يبداو يغنوا ويطبلوا ويواسوا. من بعد شاف واحد المرأة عاقلة فيهم، قالها، راح ليها وقالها راكي مليحة، قالت له روح عليا أنا العروسة حشمت. ميرسي بنتي، ميرسي. تصفيق عليها، تصفيق عليها. تعالي بنتي، تعالي تعالي. واسمك بنتي؟ عائشة. وين تسكني عائشة؟ تيسمسيلت. في تيسمسيلت، خيار الناس، تحياتنا لكل الناس تيسمسيلت. احكي لنا النكتة تاعك. قال لك هذه عائلة تنسى بزاف، مالا كانوا رايحين العرس ونساو ال cadeau، عاودوا رجعوا باه يجيبوه، كي جاو رايحين نساو عاد من راهم رايحين، ومن بعد رجعوا للدار، كي رجعوا كانوا نساو المفتاح، مالا دخلوا وليدهم الصغير من الطاقة، كي حل عليهم الباب وقال له بدا يزقع عليه بوي وقال له مصباح انت راك هنا وحنا مصباح احنا نطبطبو. شكرا شكرا بنتي، شكرا شكرا. يا اطفال، الحقنا درك الفقرة الجواب عن اللغز. ما هو الشيء الذي في رأسه 7 فتحات؟ ما هو؟ تعالي بنتي، اروحي روحي منا. واسمك بنتي؟ أمان. وين تسكني؟ براقي. في براقي. قولي لنا الجواب. رأس الإنسان. يعني ما هو الشيء الذي في رأسه 7 فتحات؟ هو؟ الوجه. يعني واش حبيتي تقولي؟ الإنسان، رأس الإنسان؟ برافو برافو، هو الإنسان اللي في رأسه 7 فتحات. برافو بنتي، برافو. اعطيني ال cadeau تاعها، اعطيه لي. برافو برافو، احنا الشاطرين نعطوهم دائما هدية. عمو يزيد يعطيك الشوب هذا، ان شاء الله تستفادي منه بنتي، تشربي به الحليب والماء وكامل. وعمو يزيد يهديك 3 سيديهات. عمو يزيد نتج 3 سيديهات في سنتين من مع عمو يزيد. في كل سيدي عندك 22 أغنية إن شاء الله تستفادي بهم. السيدي الأول من حق الطفولة، الثاني معلمي، والثالث مبروك عليك النجاح. تفضلي بنتي، مبروك عليك مبروك عليك. شكرا شكرا. واش بنتي، واش حبيتي تقولي؟ في عقل الإنسان فيه فتح. الرأس، non، رأس الإنسان هو اللي فيه. لا لا، الرأس هو 7 فتحات، هما العينان، الفتحتين تاع الأنف، فتحة الفم، وفتحة تاع الأذنين، هذو هما 7 فتحات. يا أخي بنتي، هيا تفضلي. اليوم دائما نديروا عيد ميلاد طفل. اليوم عندنا يوسف، يوسف اللي راسلنا ب5 قسيمات من علب حليب رامي، وجبناك معنا اليوم باش تحتفل بعيد ميلادك. تفضل يوسف، تعالى، راح نغنوا لك عيد ميلادك احلى عيد، واصدقائنا يروحوا يجيبوا لنا الكاتو تاعو. تعالى يوسف، تعالى جيبوا لنا الكاتو تاع يوسف، يلا. عيد ميلادك احلى عيد، ربي كتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد، ويقول لك عيد ميلاد سعيد. الله يبارك فيك ويزيد، ويقول لك عيد ميلاد سعيد. من قلبي لك نتمنى صحة وسعادة وهنا، إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالونات، نزهى نمرح نغني نفرح. أحلى الأوقات. نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. هذه الحلوى لك جبناها وشموعك فيها زرعناها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. بابا وماما يدعولو واصحابه ويباركولو، واجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو، واجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. برافو برافو برافو. إذا يوسف 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. يلا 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 يوسف، يلا يلا زيد زيد زيد. برافو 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 برافو. اعطيني الشهادة تاعو. إذا يوسف عمو يزيد يهديك شهادة إنجاح تصوير حصة مع عمو يزيد، وانتم كذلك يا أطفال في هذا الظرف الجميل كل واحد فيكم راح ينال شهادة كما هذه اليوم باش يحتفظ بها كذكرى يا أخي. وبما أنك جمعت 5 قسيمات من علب حليب رامي وراسلتنا بهم واخترناك باش دير عيد ميلادك، إذا رامي راعي الحصة يهديك هذه الدراجة الجميلة، إن شاء الله تستفاد بها وليدي. وانا ما بقى لي الا نقول لكم ابقوا على خير، استنونا في الاسبوع المقبل نفس التوقيت نفس القناه. نحبكم يا اطفال. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء. لا ننساكم لا تنسونا، أحببناكم أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم لا تنسونا، أحببناكم أحببتونا، سنعود فانتظرونا في موعد جديد.